خويا كسر في العصر، كسر في العصر والليل جاني خويا، كسر في العصر والليل جاني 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 وقاعد على الدرب وانطر وتاماني. شايف المغرب من يجيك تتذكر خيك، تتذكر صويحبك، تتذكر قعدتك وياه، سالفتك وياه. سيد حسين رحمة الله عليه خادما للحسين، خويا كسر في العصر والليل جاني، والليل جاني جاني وقاعد على الدرب وانطر وتاني يا ابن امي، بلكي يعود ويرد زماني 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 يا اخوي اللي راح منه ودعاني يا ابوي، اخوي اللي راح منه ودعاني، انا شيعوتكم شيعوتكم للدار ابويا. جان العيد واهل العيد غياب، وتهد الحيل صارت قعدة الباب خويا، جان العيد واهل العيد غياب غياب، او تهد الحيل صارت قعدة الباب. ترى قلبي يا خويا محمل عتاب عليك وراس من كثر القهر شاب يا ابن امي. انادي اهلي الحدر التراب التراب، ما تردون بالدلال لهاب خويا. يقول لك ليش تبكي على الاخو؟ الامام الحسين بكى على اخي قمر العشيره، الاخ كسر للظهر. والله كلنا نعرف ماذا قال الامام الحسين يا ساده، كلنا نقول مع الحسين الآن انكسر ظهري وقلت حيلتي وشمت بي عدوي. خويا ما تدرون بالدلال أصيح بصوت يا أهل المحنة يا أهل المحنة يا تردوا له نقطع الظن أخويا، تردوا له نقطع يا الظن يقول لك ليش تبكي على اخو؟ يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس، ترى اللي يبكي على خيه لحد يلومه. ليش بالله؟ اسمع يا الفاقد خيك، اسمع. ترى اللي يبكي على خيه لحد يلومه لحد يلومه لحد يلومه. دفنت ابن امي بس بالبيت ظلت ريحته هدومه. شي يقول له سيد حسن؟ يقول له هسه شلونك يا بعد الروح وجلاي، 7 ايام خويا ما قاعد وياي، 7 أيام وأنت لم ترى أخيك، 7 أيام ولم تره عينك.
يساعدك الله يا الفاقد اخيك. يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس يا ناس الفاقد اخو الفاقد اخو يا ناس ترى الفاقد اخو يا الرعد لعيون يا ابويا ترى الفاقد اخوي الرعد لعيون عيون انا حتى الصخر والقاع يبجون اخويا خويا كون ببجينا الخلق يدرون شاقي عدوي الغافين يبجون خويا الطبل البيت وتشوف فراش خيك شوف دوما شو تقول له خويا فراشك فرشنا يا صار الليل وفراشك فرشنا خويا وضيعينا انا ضيعينا طولك ويا ربعك ضيعينا راح يألمك هالبيت يا الفاقد اخيك يا الفاقد صويحبك ها راح يألمك شو تقول له خويا ويني القايا انا المضيع خيا ويني خويا ويني القايا المضيع خيا ويني تذكر الحسين ها مصيبة الحسين إمامك الحسين يقول أنا قتيل العبرة ما ذكرني مؤمن إلا واستعبرها لا مصيبة كمصيبة أبي عبد الله الحسين ها تذكر مصيبة أهل البيت وما جرى عليهم شو تقول لي هالماشيين بس خذوني يما واسعوا لي القبر خلونا شم أخويا أنا كون الأخو بنص قلب أضمه ضم لا يتراب طمن ولا تطم هذا يا ابويا هذا ابن ام العزيز مدلل هواي وجهه ترف ويفزز الماء خويا ما انا اريد جابت امي يا ابويا بعد شو تقول له شو تحاكي شو توصي شو يوصيك يقول له ادقن بالصبر والهم وياهم على ما حصلت القعده شو يردهم بالله انا راح وعزازك يا قلبي يا ابوي يا ابوي ادقن بالصبر والهم وياهم على ما حصلت القعده كم عزيز فقدتها بهذا المكان كم واحد فاقد له اخو
فاقد له ابوه، فاقد له عزيز على قلبه. بويا على الماء حصلت القعده وياهم بعد يا بيت يا بيت يا بيت يا بيت لي لمني بعد يا بيت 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 بعد يا بيت اللي لمني اللي لمني اللي لمني وياهم جفوني والحزن خيم علي. اقرا لك بهذا الاسلوب وهذا الطور. انا روحي انا روحي يتيمه وحيل حنيت انا روحي يتيمه وحيل ونيت على شوفة اخوي اليوم ليش يا جماعة ليه؟ ذكر زينب، ذكر مصيبة الحسين. على شوفة اخوي اليوم حنيت تريد تشوفه خيها تمنى. شو تقول له؟ شو السمعة؟ تقول له اخويا حرام كان بغيابك تهنيت قضت روح النوايب سلسلني وعلي بحق الدارين يا ابويا سلسلني انا اول بالتسلسل سلسلني وخذن وين اللي يحن قلبه عليه خذن وين اللي يحن قلبه علي. انا فراق هاي الولدها لولا السيد حسين مؤمل وعلاوي يقول انا فراق الاب يا ناس شده انا ثار الفقد حيلك يهدى يا ابويا ثار الفقد حيلك يهدى كان ماي الابو كان ماي بالصحراء يتبدى انا راح الابو ظليت وحدي هايبه يا ابويا راح الابو وظليت شو يقول له لولدها؟ يقول له ابويا خواتك حيل ينجدن يريد انك بعلا ويعرف انك حنيني عاتبنك يعرف انك حنيني عاتبنك. شي وصي السيد حسن شي يقول له المرحوم السيد حسين شي حكي على الاولاد يقول له اوصيك يا اخويا بوصيه انا بولايدي لو نجدوا علي يا ابوي بولادي لو نجدوا علي خويا حسين خويا اطفالي لو ينجدون شجاوبهم يا خويا بدمع العيون يا ابويا
ولا ننسى الشهداء. تعودنا في كل مأتم وفي كل مجلس نذكر الشهداء ولا ننسى ذكرهم، والله الذي ضحوا بالغالي والنفيس من أجل الوطن. لكن نذكر الشهيد عباس صديق المرحوم حسين. شي قله شي حاج صويحبه شي حاجي شي وصي شي قله قله وياهم اعزاز ودهره عن عيني. تستاهل الشهداء دمعه والله. انا اعزاز ودهره عن عيني، الشملهم طشوا بعد ما يلتيم. شملهم انا خوت شلون من لنهم. شملهم ومحزتهم بقلب ذيتي. راح تجيك ال40 وتروح القبر وتشوف قبر خيك. شلون زينب من شافت قبر الحسين، شلون زينب من شافت قمر العشيرة تقول له انا كون الاخو من يدفنونه، انا بايب القبر ما يسدونه.